الرحل الكبير صباح فخري واحتفالا بتسجيل القدود الحلبية على قائمة التراث اللامادي. أحيت فرقة ليالي الفرح لأحياء التراث أمسية غنائية تمازج فيها الطرب الحلبي والدمشقي بعنوان حلب ودمشق تراث وعشق، وذلك على مسرح القباني بدمشق. خمرة الحب السبينية لما هم قلبي تنسيني، خمرة الحب سبينية لما هم قلبي تنسيني، عيشة لا حب فيها. باقة من القدود الحلبية والموشحات شذا بها المطربان هدية سبيني وحسام حلمي، وسط حضور كثيف بدد أجواء البرد. حفلتنا بتحكي عن تراث دمشق وحلب، فأنا أخذت تراث دمشقي. عاملين برنامج حلو، يعني ياخذين مقتطفات من حلب وياخذين مقتطفات من اللون الشامي، هذا اللونين هذول بين حلب ودمشق، هو عنوان السهرة بين حلب ودمشق. نور جمالك نور عجيب يسكي في قلبي، نور جمالك نور عجيب يسكي في أن فرقة ليالي الفرح لأحياء التراث إحدى التجمعات الموسيقية التي تأسست حديثاً وتشارك في حفلات وأمسيات غنائية على مسارح دمشق، وتضم في عضويتها نحو 25 عازفاً ومغنياً وأعضاء كورال، وتركز في معظم أنشطتها على أحياء التراث السوري.